مرحبا بكم. درسلو هوني ارسل براكتس تشيس نمبر 11 للزيكسيس 11. واليوم باش نشوفو اون فونكسيون تخلينا نلصقو دي فالور في سيلول واحدة. الفونكسيون هذه يوتيل على الاخر على خاطر في خدمتكم تنجموا تتعرضوا الوضعيات اللي فيهم اسامي ولقبات والا دي فالور في دو كولون ديفيرونت وتحبوا تلصقوهم في كولون واحدة. دونك الكونكريتوني هي الفورمول اللي ولا الفونكسيون اللي تخليك تعمل لينك تلصق لي فالور في كولون واحدة. قبل ما نبداو خلينا نشوفوا لي زوبجيكتيف نتاع السيسيون هذه. دونك باش نشوفوا كيفاش نلصقوا دو فالور في سيلول واحدة. في الاكزامبل نتاعنا هوني عندنا اسم ولقب وباش نلصقوهم في الكولون هذه وباش نستعملوا الكونكاتيني باش نوصلوا للريزولتا اللي نحبوا عليه. باش نشوفوا اون التيرناتيف من بعد الكونكاتيني اللي تخلينا نستعملوا السيني هذا الامبرساند اسمه الا الاند والا معاه والا كل واحد يسميه ما هو الامبرساند. يخلينا نستعملوها في بقعة الكونكاتيني. وبعد ما نعديو الاسامي في الكولون هذه ومن بعد في الكولون هذه نحبوا نكوبيوهم للكولون هذه اما سو فورما فالور. دونك اون فا باسي فالور مش فورمول على خاطر الكونكاتيني ولا امبرساند سي اون فورمول. دونك باش تبدا بإيدال باش نعديوهم هوني فالور باش نشوفوا كيفاش نستعملوهم و نشوفوا السنتاكس فيسا مع بعضنا. دونك الكونكاتيني سامبل ياسر. تكتب كونكاتيني تنزل على التاب يتحلك البارونتيز تختار السيلول الاولى اللي فيها الفالور اللي تحب تلصقها تحط فيرجول ولا بوين فيرجول. السيلول الثانية بوين فيرجول. السيلول الثالثة بوين فيرجول. قد ما عندك دي سيلول تحطهم وتنزل فيرجول ولا بوين فيرجول ومن بعد سكر البارونتيز تنزل لونطري تلقاهم لصقوا. كونكاتينيت انجلي كونكاتيني فرونسي. نحي لي زانديكاتور هذوما و نبداو نشوفوا كيفاش باش ندخلوا الكونكاتيني في الكولون الاولى. اول حاجه باش نعملها باش نسيليكسيوني الكولون الكل وننزل على ايجال ونبدا نكتب كونكاتينيت وننزل على التاب ونختار الفالور الاولى. وقلنا الفونكسيون هذه سامبل. دونك نختار الفالور السيلول اللي فيها الفالور وننزل على الفيرجول نختار الفالور الثانية. دونك نحب لصق الاسم واللقب وهوني نجم ننزل على لونطري والا كونترول بلس اونطري من غير ما نزيد البارونتيز اتسيل ديريكتومون يزيدوا وحده. دونك نجم من غير ما نزيد البارونتيز اتسيل ننزل على لونطري كها ولا كونترول بلس اونطري وتسيل يزيد لي البارونتيز. دونك انا باش نعمل باش ننزل على الكونترول بلس اونطري على خاطرني سيليكسيونيت الكولون الكل ونحب الفورمول هذيا الفونكسيون هذه تتعدى لي لكل فرد مره. دونك ننزل على الكونترول بلس اونطري فوالا تعدات لي للكولون الكل. مراو اللي المشكله اللي هوني ما بين جون يانغ هذا نحب نزيد سباس هوني والسباس ما جانيش. نحب ما بين يوجين هوانغ هذايا نحب نزيد سباس. ما بين روبن توريس نحب نزيد سباس. دونك شنو باش نعمل كان تعرفوا اللي التكست في اكسل باش تزيدوا في فونكسيون لازم تحطوا انتر جيومي و اكسل يتريتي الاسباس كوم ان تكست. دونك باش نقعد مسيليكسيوني الكولون نتاعي الكل وباش ننزل على اف 2 باش يحلي الفونكسيون اللي في السيلول الاولى وباش نجي من بعد الارغيومون الاول ومن بعد الفيرجول باش نحل الجيومي ونسكر لي جيومي وباش نجي ما بينات لي جيومي ونعمل سباس. نعمل سباس باش نقول للسيل لصق لي جون ومع سباس ومع اللقب نتاعو. من بعد الارغيومي الثانيه نزيد الفيرجول نتاعي باش يقراه كوم ارغيومون وحده. دونك جون اللقب نتاعو
جون بلوتو ارغيومون الاول فيرغول لسباس فيرغول واللقب نتاعو. وهوني خاطرني مازلت مسيليكسيوني الكولون الكل باش ننزل على الكونترول بلو سونطري باش لسباس هذا واللي ديومي والاسباس هذوما يتعداو للسيلول الكل. دونك ما نقعدش نعمل فيهم بالوحده بالوحده. الكونترول بلو سونطري ونشوفوا اللي الاسباس تزاد، الاسباس تزاد هوني وهوني وهوني. دونك نشوفوا فيه وكان ننزل على نهبط للسيلول الثانية، ننزل على F2 نلقاو الاسباس يشاب في السيلول الثانية F2 اسباس نلقاوها تزيد. دونك العملية متاعي نجحت. نتعدى خلي يريد العرض، نتعدى للالترناتيف ومش نشوفوا كيفاش نستعملوا السيني الامبرسنت باش نستعملوا السيني هذا باش نشوفوا مش عطينا لو ميم ريزولتا، مش عطينا سي لو ميم ريزولتا. اما جوست مانيش نكتبوا كونكاتوني، مانيش نكتبوا كونكاتوني جوست باش نكتبوا ايديال مش نستعملوا الامبرسنت باش تسيل يعطينا يلصقنا لي فالور في دي سيلول بعاد على بعضهم. وهذه سي بلوز افيكاس على خاطر ما تقعدش تعمل دي فيرغول و دي زارغومون. دونك تختار السيلول وتنزل امبرسنت، تختار سيلول وتنزل امبرسنت. دونك جينيرالمون هذه مستعمله اكثر من الكونكاتينيت. شوفوها كيفاش تخدم. دونك ننزلوا نسيليكسيونيو الكولون الكل، نعمل ايغال، نختار الكولون نتاعي السيلول بلوتو نتاعي، نعمل شيفت ونختار الامبرسنت. وقلنا توا السيلول هذه باش يزيدها دونك مش يلصقها مع الارغيومون ثاني. مش نزيدوا الارغيومون ثاني قلنا نحبوا الاسباس. دونك باش نعاود نحل اليومي ونجي في الوسط ونعمل اسباس ونجي قدام اخر اليومي ونزيد امبرسنت مرة اخرى ونختار اللقب ولا نسكر بارونتيز ولا نحل بارونتيز. ننزل كونترول بلو سونطري فوالا كلها جاتني افيك ليسباس وريتو اللي هي سي بلو رابيد اي بلو افيكاس. ونحب نريد العرض نتاع الكولون. دونك عندنا سوا نجي للفورما ونعمل اوتوفيت كولون ويذ معناتها اوتوماتيكمون صلح لي العرض نتاع الكولون كيما لي فالور اللي موجودين فيهم. سوا احسن حاجه هي هذه تجي للسيباراتور ما بين لي دو كولون. شوفوا الكورسور معناتها هوني فما فلاش لوطانيه كي نمشي هكا تولي فما هالباغ هذه وفيها لي دو فلاش. ننزل مرتين على السوري العرض يتريد لوحده. دونك خلينا نعاودها كونترول زد، كونترول زد اللي هي الفلاش هذه اللي ترجع لي تنولي لي اخر اكسيون. و كي نحط الكورسور هوني ديما يعطيني شنو هي الاكسيون الاخرى اللي عملتها باش نعرف شنو مش نانولي. نعاود نجي لهوني نرى لي فلاش. دونك فلاش كامله هذه كي تحط الكورسور على الكولون على اسم الكولون الحرف نتاع الكولون تلقاها فلاش. كي تجي في السيباراسيون ما بيناتهم تولي لي دو فلاش هكا وباغ في وسطهم. ننزل مرتين على السوري دونك العرض يتريجل اوتوماتيكمون. قلنا من بعد ما زدنا استعملنا الكونكاتوني والامبرسنت نحب نعديهم هذم كوم فالور. مثلا نحب نعدي ليسيمي، نحب نعدي الريزولتا نتاع الفورمول، ما نحبش نعدي الفورمول، ما نحبش نعدي الايغال والامبرسنت والا الايغال والكونكاتونيت. دونك باش نعمل كونترول سي بور كوبيي، كونترول سي نحط الكورسور هوني. سوا ننزل على البوطون دروا ونمشي باست سبيشال معناتها كولي سبيسيال ونحط هذه هايكا فاليوز مرتوبة في قدامها 1 2 3. سوا نستعمل راكورسي كنترول الت وانا ننزل عليهم، ننزل على الفي يتحلي الفونيتر نتاع الباست سبيشال وننزل على الفي مرة اخرى وننزل على اوكي. دونك نعاود نعمل كنترول الت في و في وانتري.
معناتها كي تعملوها على الكلافي سي تري تري رابيد. دونك ما تقعدش بوتون دروا وتمشي الفالور والا تمشي تعملها من الريبون. دونك جوست تعمل كنترول الت في ومن بعد تعاود في اخرى. كيف هوني الكولون لازمني نريد لها. دونك باش نعمل مرتين. دونك باش نجي هوني ونعمل مرتين نريد العرض. وهكا كان نحبو نثبتو نشوفو اللي كان ننزل على اف 2 خاطر نزلت مرتين على السوخي باش نوريكم. دونك جوست ننزل على اف 2 نلقاوها اسم دونك فالور وهوني نعمل لي شاب وهوني سي 1%. سي 1% هاي الفورمول. وهوني كيف سي concatenate. دونك هوني عملنا الكونكاتيني هوني عملنا الامبرسنت زدنا الاسباس ما بيناتهم وعملنا الجيومي بالاسباس. دونك جيومي وبعد اسباس وبعد جيومي ودونك فيرجول الفالور الاولى الفالور الثانيه وسكرنا البارونتيز. هوني عملنا الامبرسنت كيف حلينا الجيومي وعملنا اسباس وحلينا الجيومي وعملنا امبرسنت ما عملناش دي فيرجول على خاطر ماهيش فونكسيون. هذه سي اون فورمول. الفرق بين فونكسيون وفورمول الفونكسيون هي اللي بريديتيرميني في اكسل وفيهم اسامي واللي تستعملوهم هذوكم اسمهم فونكسيون. والفورمول اللي انت تنزل على ايدال وتبدا تدخل لي فالور. دونك هذا الفرق. وحطينا الفالور نتاع سيلول الاولى سيلول الثانيه وعملنا ايدال. دونك هذه فونكسيون هذه فونكسيون فانكشن بالانجلي كان باش تلوج عليها بالانجلي. وهذه فورمول ولا فورمولا بالانجلي. وعدينا الفاليو هوني عملنا باست فاليو. دونك عملنا الت بلس كنترول خط يهبل بلس في. دونك كنترول الت بلس في ومن بعد يتحلي الفنتر نتاع الباست سبيشال ونزل على الفي بور فاليو ومن بعد نزل لونطري تتعدل. دونك شفنا الكونكاتينيت شفنا كيفاش لصقوا دو سيلول شفنا الكونكاتينيت وزدنا اسباس ما بيناتهم استعملنا الامبرساند وشفنا كنترول الت بلس في باش نعديو الفالور. كيف تستعملوها بوتون دروا ولا تستعملوها من هوني باش تعديو الفالور. دونك هوني ما نجمش ننزل على خاطرني عامل انديكاتور على حسب. دونك هوني تعديو كوبي وباست سبيشال وتتعدي لكم. و شفنا السنتكس نتاع الفورمول. وكالعادة تلقاو الفيشي في الديسكريبسيون في دو فوي الاولى فيها هذه من غير خدمة ما فيها لي تاسكس. دونك لي تاش اللي لازمكم تعملوهم كان تحبوا تترينيو وكلكو انديكاسيون هينتس معناتها نحط لكم لي راكورسي اللي تنجموا تستعملوهم باش تحفظوهم. وفي الفوي الثانية تلقاو السوليسيون تلقاو اللين نتاع الفيديو هذه كان تحبوا تشوفوا السوليسيون. ان شاء الله البراكتيس كيس هذه تعاونكم في خدمتكم وفي حياتكم. وقعدوا على ترسلوا وميرسي.